محمد هو أرقى إنسان عاش على سطح الأرض، وهو أحب الخلق إلى الله. محمد هو أعظم الناس خلقا وأكرمهم صفاتا وأفضلهم تعاملا وسلوكا. محمد هو القدوة المثلى لمن أراد الفلاح في الدنيا، والأسوة الأعظم لكل من أراد دخول الجنة. ولذلك يجب علينا يا إخوتي الكرام أن نتأسى ونقتدي بسيدنا ومعلمنا وشفيعنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. على الأقل هذه بعض المعتقدات التي زرعت في عقول الناس منذ أن استنشقوا أول أنفاسهم، والتي ستنمو وتتعزز في دواخلهم حتى آخر أنفاسهم. هل هذه المعتقدات سليمة؟ هل هذه المعتقدات لها أي مصداقية؟ وهذا هو موضوع الحلقة اليوم. هناك العديد من الآيات التي تأمر بطاعة الرسول والاقتداء به، ولكن في هذه الحلقة سأركز على آية واحدة بالتحديد. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولا يوجد اختلاف حول مفهوم ومعنى هذه الآية، وهو أنه يجب علينا أن نتمثل بمحمد ونقتدي به وبصفاته وتصرفاته وأفعاله، لأنه أسوة حسنة لنا جميعا وطريقنا الوحيد إلى الجنة. في هذه الحلقة والحلقات التي تليها سأنتقد وأحلل هذا الاعتقاد لنرى إن كان فيه أي تناقضات أو عيوب، وأيضا لنرى إن كان محمد فعلا أسوة حسنة أم لا. الجدل الأول: بعض أعماله أم جميعها؟ كيف نتأسى بإنسان ما؟ التأسي في المعجم هو الاحتذاء والاقتداء. عندما نتأسى بإنسان فإننا نحذو حذوه ونقتدي بأفعاله وتصرفاته وصفاته. المشكلة أن هذه الآية لم تحدد أي من الأفعال والتصرفات التي ينبغي على المسلمين التأسي بها، ولم توضح على الإطلاق إن كان محمد أسوة حسنة في جميع شؤون الحياة أم في بعضها فقط. فهل نقتدي بجميع أعمال محمد أم ببعضها فقط؟ هل نتأسى بمحمد في جميع شؤون الحياة أم في بعضها فقط؟ كان لمحمد عدد لا يحصى من التصرفات والأفعال والأقوال والمواقف التي عاشها ومر بها خلال حياته. فهل مطلوب منا أن نقتدي بكل هذه التصرفات والأفعال والأقوال دون أي استثناء، أم أنه يجب علينا أن نقتدي بأفضلها وأحسنها فقط؟ هذا موضع خلاف عند الفقهاء، فقد أفتى بعضهم بوجوب الاقتداء بمحمد في أفعاله وأقواله ومأكله وملبسه وقيامه وقعوده، وحتى في نومه وفي جميع شؤون حياته، بينما ذهب الجمهور إلى أنه يجب علينا الاقتداء به في العبادات والتصرفات، ولكن ليس بالضرورة في أعماله الجبلية مثل المأكل والمشرب والملبس والنوم وهكذا. على أي حال، كلتا الحالتين بهما مشاكل وعيوب. لنبدأ بالحالة الأولى: الزعم أنه يجب على المسلم التأسي بمحمد في جميع أعماله وتصرفاته وأقواله وفي جميع شؤون حياته دون أي استثناء. المشكلة الأولى: سيرة محمد غامضة. أنت لا تعرف كل شيء عن حياة محمد. الفقهاء والمؤرخون أيضا لا يعرفون كل شيء عن حياة محمد. حتى الصحابة أنفسهم الذين عاشوا معه ولحقوا به في كل مكان لا يعرفون كل شيء عن حياته. فحتما هناك فجوات وفراغات في سيرة محمد لا يعرفها أي إنسان على وجه الأرض. فرغم أن الصحابة كانوا يلحقون بمحمد ليلا ونهارا ويعرفون عنه أدق التفاصيل الشخصية، إلا أنهم لم يكونوا معه 24 ساعة، وحتما هناك الكثير مما فاتهم. مثلا الصحابة لم يروا ولا رواية واحدة عن سعة اطلاع محمد ومدى ثقافته ومعرفته بشتى العلوم المختلفة. أنا لا أقول أن محمد لم يكن متعلما أو مثقفا على الإطلاق، وإنما أتساءل كيف عجز الصحابة الذين نقلوا لنا أدق تفاصيل حياة محمد الشخصية أن ينقلوا لنا سعة اطلاعه ومستوى علمه. نقلوا لنا كيفية نومه وطريقة أكله، ولكن لم ينقلوا لنا معرفته بالرياضيات والفيزياء. نقلوا لنا ما كان يلبس وما كان يأكل ويشرب، ولكن لم ينقلوا لنا معرفته بالتاريخ والجغرافيا. نقلوا لنا شكله وكيفية تطهره، ولكن لم ينقلوا لنا معرفته بالطب وعلوم الفلك.
كيف يتأسى المسلم بمحمد في اكتساب العلم في مختلف مجالات العلوم وهو لم يروى عنه أنه برع في أي علم من العلوم؟ أنا أعلم أن هناك من سيأتي ببعض الأحاديث التي تحث على طلب العلم، ولكن هناك فرق بين طاعة الرسول والتأسي به. من ينفذ أوامر الرسول في هذه الأحاديث يطيع الرسول ولا يتأسى به. لن تستطيع أن تتأسى بالرسول إلا إذا قام هو بالعمل بنفسه، وفي هذه الحالة لم يروى عنه أي عمل في هذا الشأن، مما يعني أنه لا يمكننا التأسي به. لا أريد أن أفترض أنه كان يجهل أي من هذه العلوم، ولكن لماذا لا توجد ولا حتى رواية واحدة تحدثنا عن سعة اطلاع وذكاء وثقافة محمد وسعيه في طلب العلم؟ إلا إذا كان يجهل هذه العلوم والصحابة تغافلوا عن هذا الجهل كي لا يشوهوا سيرته المقدسة. ومثال آخر، هل كان لمحمد رأي خاص به؟ الصحابة رووا لنا آلاف من أحاديث محمد، ولكن على اعتبار أن جميعها وحي يوحى. رووا لنا آلاف من أقوال محمد، ولكن على اعتبار أنها كلام الله وليست كلامه ورأيه هو شخصيا. فهل كان له رأي شخصي من الأساس؟ هل كان له رأي في الإعدام أو في الإجهاض أو في العبودية أو في الأديان الأخرى أو في العذاب المؤبد أو في طريقة استلام الوحي مثلا؟ أنا أقصد آراء شخصية ومنفصلة تماما عن وحي السماء. هل كانت له أي آراء تتعارض مع تشريع الله، أم أنه لم تكن له أي آراء على الإطلاق، وإنما كان مؤيدا بشكل تلقائي لكل ما يوحى إليه؟ لو كانت له آراء فلماذا لا يوجد أي ذكر لها؟ ولكن إن لم تكن له أي آراء شخصية من الأساس، فالتأسي به في هذه الحالة يعني التخلي عن أي من آرائنا الشخصية واستبدالها بالأفكار التي وردت في القرآن والأحاديث. سأتحدث عن هذا الموضوع بشكل مفصل في حلقة أخرى، ولكن في الوقت الحالي لا توجد أي أحاديث أو روايات تبين لنا آراء محمد الشخصية أو إن كانت له أي آراء من الأساس، وإنما رووا لنا أقوال وأحاديث محمد على اعتبار أنها كلام الله فقط وليست كلامه هو شخصيا. فكيف للمسلم أن يتأسى بمحمد في كل شأن من شؤون حياته وهو لا يعرف كل شيء عن حياة محمد؟ المشكلة الثانية، هناك أمور لا يمكن التأسي بها. الكثير ممن يزعمون أن محمد هو القدوة الأعظم وأن حياته وأفعاله وتصرفاته يجب علينا التأسي بها. نسوا تماما أن محمد بالنسبة لهم ليس إنسانا عاديا. هؤلاء نسوا أن محمد رسول من عند الله يتلقى الوحي ويبلغ الرسالة ويتواصل مع الله ويتواصل مع الملائكة والجن ويقوم بالمعجزات. فكيف سيتأسى المسلم بمحمد في تلقي وتبليغ الوحي وهو لا يمكنه تلقي الوحي؟ كيف سيقتدي المسلم بمحمد في تواصله مع الله والملائكة وهو لا يستطيع ذلك؟ كيف سيتأسى المسلم بمحمد في قيامه بالمعجزات وهو لا معجزات له؟ كيف سيركب المسلم على براق أو يشق القمر أو يفسر القرآن أو يرى الملائكة أو يشرع أو يحلل أو يحرم أو يبشر أو ينذر وهكذا؟ لا يمكنه فعل ذلك ولا يحق له فعل ذلك، لأن هذه الأعمال خاصة بالرسل والأنبياء فقط. من المهم جدا إدراك أن محمد بعد أن أوحي إليه عاش كرسول وليس كإنسان عادي، مما يعني أن معظم تصرفاته وأفعاله وأقواله كانت كرسول وليست كإنسان عادي. فكيف لك أن تتأسى بإنسان وأنت لا تستطيع أو لا يحق لك أن تقلده في معظم تصرفاته وأقواله وأفعاله؟ المشكلة الثالثة، المبالغة القصوى. لكل من يزعم أن الاقتداء بمحمد في كل شيء وفي كل تفصيلة من تفاصيل حياته أمر يثاب عليه المسلم، هذا يعني أنه يجب عليك أن تقوم بكل ما قام به محمد مهما كان صغيرا. يجب عليك أن تمشي كما مشى وتنام كما نام وتأكل كما أكل وتلبس كما لبس وتغتسل كما اغتسل وتعاشر زوجاتك كما عاشر زوجاته وتقتل كما قتل وتسبي كما سبى وهكذا. وطبعا كلنا سنتفق أن هذا أمر يستحيل تحقيقه. معظم المسلمين اليوم لا يتأسون بمحمد كما يظنون، وإنما اقتبسوا عنه بضعة أفعال تعد على أصابع اليد وأهملوا الآلاف من الأعمال الأخرى التي قام بها محمد. ومن هنا نأتي للحالة الثانية، ألا وهي التأسي بمحمد في بعض أعماله وتصرفاته وليس في جميعها.
لكل من يزعم أنه واجب على كل مسلم التأسي بمحمد في أفعاله المتعلقة بالتشريع وليس بالضرورة في أعماله الجبلية، هنا أيضا توجد عدة مشاكل. المشكلة الأولى: الأعمال الجبلية تحتوي على تشريع. زعم الفقهاء أنه ليس واجبا ولا فرضا على المسلم التأسي بأعمال محمد الجبلية، أي ما اقتضته طبيعته البشرية كالأكل والشرب والقيام والقعود وهكذا. ولكن هل هذه الأعمال جبلية بالفعل؟ هل هي خالية من التشريع؟ هل الأكل والشرب مثلا من الأفعال الجبلية الخالية من التشريعات؟ أم أن الفقهاء شرعوا للمسلم بالتفصيل طريقة أكله وحددوا له ما يمكنه فعله وما لا يحل له تناوله؟ ماذا عن قضاء الحاجة؟ هل وصل بهم الأمر إلى دخول الحمام مع الناس كي يشرحوا لهم بالتفصيل كيفية قضاء حاجاتهم والشروط التي يجب عليهم تحقيقها قبل أن يتبولوا أو يتبرزوا؟ ماذا عن النوم؟ بالتأكيد لن يستطيعوا أن يفرضوا تشريعاتهم على إنسان نائم، فالإنسان النائم ليس مسؤولا ولا حرية له في أفعاله وأفكاره. أم أنهم استطاعوا بعبقريتهم البلهاء أن يملوا على الناس كيفية نومهم ويحرموا عليهم النوم بوضعيات معينة؟ بالنسبة لمن سيقول هذه أعمال مستحبة وليست مفروضة، الذين قالوا لك أنها مستحبة وليست مفروضة هم رجال الدين. ولكن ما هو مرجع رجال الدين لكون هذه الأعمال الجبلية مستحبة وغير مفروضة؟ الأحاديث التي استندوا إليها هي عبارة عن مزيج من أفعال رآها الصحابة ونقلوها عن محمد وأوامر مباشرة من محمد نفسه. لا يوجد ولا مؤشر واحد في هذه الأحاديث على أن هذه الأعمال والأوامر جبلية. بالعكس، وجود هذه الأعمال في الصحاح يشير إلى أنها فرائض وليست مستحبة أو جبلية. فالمسلم مأمور بطاعة الرسول والتأسي به في كل شيء. لا يوجد أي أمر في القرآن ولا في السنة بعدم طاعة الرسول في بعض الشؤون أو عدم التأسي به في شؤون أخرى. الأوامر بطاعة الرسول والتأسي به مطلقة وغير محددة، مما يعني أن جميع أوامر الرسول فرائض وجميع أعماله دون أي استثناء واجب على المسلم التأسي بها. كون بعض هذه الأحاديث بصيغة الأمر يعني بالضرورة أنها فرائض. هل سيستخدم الرسول صيغة الأمر في أمر ليس أمر؟ وأيضا لو أعمال الرسول المذكورة في هذه الأحاديث جبلية ولا عيب أبدا على المسلم في تركها، فما الداعي لذكرها من الأساس؟ ما الداعي لذكر أعمال الرسول الجبلية العقيمة التي لن ينتفع بها المسلمون؟ لو فكرتم قليلا في الموضوع ستدركون أن جميع الأعمال التي زعم رجال الدين أنها جبلية هي في الحقيقة فرائض وتشريعات يجب على المسلم القيام بها. بالنسبة لمن سيقول ولكن هناك حديث صريح عن الرسول يوضح أن طاعة الرسول واجبة فقط في التشريعات، أنا أعلم جيدا الحديث الذي تقصدونه لأنه لا يوجد غيره. عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم مر بقوم يلقحون فقال: لو لم تفعلوا لصلح. قال: فخرج شيصا فمر بهم فقال: ما لنخلكم؟ قالوا: قلت كذا وكذا. قال: أنتم أعلم بأمر دنياكم. في هذا الحديث الرسول أعطى لبعض المزارعين نصيحة أفسدت عليهم نخلهم، ثم تراجع عن نصيحته وقال لهم أنهم أعلم بشؤون دنياهم. لو لم يكن لديه أي معرفة بالزراعة ولم يكن ينطق بالوحي، لماذا تدخل من الأساس؟ هذا هو الحديث الوحيد الذي يلجأ إليه رجال الدين كي يدافعوا عن تصنيفهم للأمور التشريعية والأمور الجبلية. المشكلة أن هذا الحديث لا يعني أي شيء على الإطلاق ولا يحل هذه الأزمة ولا بمقدار ذرة. فالمسلم واجب عليه أن يطيع الرسول حتى وإن كان الرسول مخطئ كما ثبت في هذا الحديث. فلو مر بهم محمد مرة ثانية وأعطاهم نفس الأمر بعدم تلقيح النخل، هل برأيكم من حقهم رفض هذا الأمر أو مجادلة الرسول فيه؟ لو الرسول أمرك عليك بالطاعة وليس من حقك أن تعصيه أو ترفض أوامره. فعندما يقول الرسول: إذا جلس أحدكم على حاجته فلا يستقبل القبلة ولا يستدبرها، هذا أمر مباشر من الرسول بعدم التبرز أو التبول وأنت مستقبل الكعبة ولا وأنت مستدبرها. فلا تقل لي أن هذا أمر جبلي ولا تقل لي أنتم أعلم بأمر دنياكم. هذا حديث صحيح عن الرسول ويجب عليك أن تنفذه، وإلا فإنك تعصي الرسول.
فإن كان مرحاض بيتك مستقبل الكعبة أو مستدبرها اهدمه فورا وابني غيره، أو اجلس عليه وأنت مولي وجهك في أي اتجاه آخر، وخذ معك بوصلة أينما تذهب كي تتأكد أنك لا تستقبل الكعبة ولا تستدبرها عندما تقضي حاجتك. المشكلة الثانية، من الذي يحدد؟ لو محمد قام بآلاف الأعمال والتصرفات على مدى بعثته، من الذي يحدد أي من هذه الأعمال والتصرفات جبلية وأيها تشريعية؟ من الذي يحدد أيها فرائض وأيها مستحبة؟ هل أنت من تحدد؟ هل الشيوخ والفقهاء هم من يحددون؟ الآيات والأحاديث لم يرد فيها أي تحديد أو توضيح لهذه المعضلة، وإنما أمرت بطاعة الرسول والتأسي به دون وضع أي ضوابط أو قيود أو استثناءات لهذه الطاعة وهذا التأسي. إذن من الذي يحدد؟ ما الذي يمنعك أن تتأسى بكل أفعال محمد دون أي استثناء؟ ما هو مرجعك لهذا القرار؟ لو كان مرجعك رجال الدين فما هو مرجعهم هم؟ كيف حولوا أمر مباشر من الرسول إلى سنة مستحبة؟ وكيف حصروا أمر مباشر من الله بالتأسي بالرسول على بعض الأعمال دون غيرها؟ مثلا هناك حديث متفق عليه يأمر فيه محمد بالأكل باليد اليمنى، وهناك حديث آخر صحيح ينهى فيه محمد عن الأكل باليد اليسرى لأن الشيطان فقط هو من يأكل بيده اليسرى. ولكن أجمعت المذاهب الأربعة على كون هذا الأمر من الآداب المستحبة وليس أمرا واجب التنفيذ. أجمعوا أن الأكل باليد اليمنى أمر مستحب فقط رغم أمر الرسول ونهيه القاطع والمباشر والصريح. هل نسي مؤسسو أتباع هذه المذاهب أن هناك حديث صحيح يشل فيه محمد يد أحد ضيوفه لأنه رفض أن يأكل بيده اليمنى، ومع ذلك يقولون أنها من الآداب وليست من الفرائض؟ بما أن القرآن والسنة لم يقيدا طاعة الرسول والتأسي به، هذا يعني أن أي إنسان يحدد أو يقيد هذين الأمرين يشرع من عنده حسب رأيه الشخصي. كيف للشيخ أو للمفسر أو للصحابي أن يعرف أي أعمال محمد جبلية وأيها فرض أو سنة؟ ومحمد نفسه لم يحدد ذلك ولم يقل لهم أي أعماله جبلية وأيها تشريعية. ولكن رجال الدين اخترعوا هذه التصنيفات كجزء من العلوم المزيفة التي اختلقوها، ألا وهي العلوم الدينية والتشريعية. المشكلة الثالثة، هل نتأسى بالعمل أم بالإنسان؟ عندما تتأسى بمحمد في عمل ما، هل تقوم بهذا العمل لأن محمد قام به أم لأن هذا العمل في حد ذاته عمل صالح؟ هل تتأسى بمحمد أم بما قام به محمد؟ هل تتأسى بالإنسان أم بالعمل؟ يعني هل ستقوم بنفس هذا العمل إن قام به شخص آخر أم أنك تقوم به فقط لأن محمد هو الذي قام به؟ إن كنت تقوم بعمل ما لمجرد أن محمد هو الذي قام به، هذا يعني أن هذا العمل ليس بالضرورة عمل صالح. مثلا عندما يأكل مسلم التمر تأسيا بالرسول، هل هذا يعتبر عمل صالح لأن هذا المسلم يتأسى بالرسول؟ يعني هل هذا المسلم يتقرب إلى الله لأنه يأكل تمر تأسيا بالرسول؟ وهل من أكل التمر تأسيا بالرسول أفضل وأعلى شأنا ممن أكله دون أن يتأسى بالرسول؟ لو الإجابة نعم، هذا يعني أن الإنسان يثاب على أي عمل عشوائي لمجرد أنه يقلد الرسول، حتى إن لم يكن هذا العمل مفيدا أو مثمرا. ولكن لو الإجابة لا، والإنسان لا ينال أي ثواب بتقليده للرسول، فما الداعي للتأسي بالرسول من الأساس إن لم يكن في هذا التأسي أي ثواب أو أجر أو حتى فائدة ينتفع الناس بها؟ لن نختلف أن أكل التمر ليس عملا صالحا، ولكن هل يتحول إلى عمل صالح إن أكلناه تأسيا بالرسول؟ هل أي عمل عشوائي يتحول إلى عمل صالح إن قام به الرسول؟ وسؤال آخر، هل النية لها أي وزن أو قيمة في هذه الحالة؟ لنفترض أن محمد أطعم جائع، هل يجب على المسلم أن ينوي أن يتأسى بالرسول قبل أن يطعم الجائع كي ينال ثوابا أكبر؟ أم أن إطعام الجائع بحد ذاته دون وجود النية يعتبر تأسيا بالرسول وينال المسلم عليه الثواب حتى إن لم يكن ينوي التأسي بالرسول؟ هل من أطعم الجائع تأسيا بالرسول خير ممن أطعم الجائع لمجرد أنه عمل صالح؟ أم أن الاثنين بنفس المستوى ولا يوجد فرق بينهما؟ بالنسبة لمن سيقول أنت تسألين أسئلة كثيرة ولا تجيبين عليها،
في هذه الحالة أنا لست مطالبة بالإجابة على أي من هذه الأسئلة. المطالب بالإجابة هو أي إنسان يعتقد أن من واجبه التأسي بمحمد. المطالب بالإجابة هو أي مسلم يصدق أن التأسي بمحمد هو مفتاحه للجنة. المطالب بالإجابة هو أنت يا عزيزي المتفرج، إن كنت تؤمن أن محمد هو أسوتك الحسنة وقدوتك المثلى في هذه الحياة. على أي أساس تصدق هذه الأفكار وأنت لا تستطيع أن تجيب على أبسط الأسئلة التي طرحتها عليك؟ كيف لأي إنسان أن يدافع بهذا الشكل المستميت عن أفكار ومعتقدات هو لم يتعمق فيها ولم يدرسها، وحتى لا يستطيع أن يجيب على أبسط الأسئلة دون أن يلجأ لرجال الدين ويردد كلامهم دون أن يستجوبه أو ينتقده؟ أنا أسأل هذه الأسئلة كي تجيب أنت عليها، لا أحد سواك. فإن لم تستطع أن تجب عليها فواجبك أن تبحث عن إجابات لهذه الأسئلة. ولكن إن فشلت في ذلك فما هو مبررك في اعتناقك وتقبلك لهذه الأفكار والمعتقدات من الأساس؟ اليقين لا يورث ولا يفرض على الناس، وإنما يكتسب بالتعمق والفهم والبحث، وطبعا بالدليل والبرهان. بالنسبة لمن سيقول لماذا لا تريدين لنا أن نتأسى بالرسول؟ أنا لم أقل لك ولا مرة واحدة ألا تتأسى بمحمد. تأسى بمن تحب وقت ما تحب، ولكن كن على دراية وفهم ووعي بما تقوم به. نحن تبرمجنا منذ الصغر على التأسي بمحمد، ولم يسمح لنا أبدا أن نسأل أو نستجوب أو نحلل أو نشكك أو ننتقد أو ندرس أي من هذه الأفكار التي زرعوها في عقولنا. هل تريد الاستمرار على هذا المنوال طوال حياتك؟ أن تقوم بأعمال بشكل تلقائي دون أي فهم أو استجواب، ودون أن تفهم طبيعة هذه الأعمال والغرض منها ومن أين جاءت ولماذا تقوم بها من الأساس. أن تكون لديك اعتقادات وأفكار لم تناقشها ولم تحللها، بل إنك حتى لم تحاول أن تجيب على أبسط الأسئلة التي تطرح عليك حول هذه الاعتقادات والأفكار. أن تعتقد أن أرقى وأعلى وأسمى مستوى وأسلوب حياة هو التأسي بمحمد. أن تظن أن الإنسان النموذجي والمثالي الذي سيدخل الجنة هو الذي أكل كما أكل محمد، وشرب كما شرب، ونام كما نام، ولبس كما لبس، وصلى كما صلى، وهكذا. سأسألك أنا سؤال: هل تعتقد أنك حقا تتأسى بمحمد؟ معظم المسلمين دائما يتباهون بمحمد ويزعمون أنه أكرم وأعظم وأسمى الناس أخلاقا، ولكنهم في نفس الوقت لا يقتدون به ولا يتأسون ولا حتى ب1% من أعماله. مجرد أنهم يأكلون التمر ويشربون الحليب ويصومون الاثنين والخميس ويقومون بغيرها من الأعمال السطحية، ثم يعتقدون أنهم بذلك تأسوا بالرسول وضمنوا طريقهم إلى الجنة. ولهؤلاء أقول: أدرس سيرة محمد من أولها لآخرها، ولاحظ كم الأعمال والتصرفات التي قام بها محمد، وكذلك الأقوال التي تفوه بها محمد. ثم اسأل نفسك بمنتهى الأمانة: كم من هذه الأعمال والتصرفات تتأسى بها أنت شخصيا؟ معظم المسلمين سيشعرون بالدهشة والخذلان عندما يدركون أنهم في حقيقة الأمر لا يتأسون بمحمد على الإطلاق، وإنما هم واهمون. كيف تزعم أنك تتأسى بمحمد وأنت لم تدرس سيرته الكاملة من أولها لآخرها بتعمق؟ بما أنك على يقين أن محمد هو القدوة الأعظم لك ولغيرك، فلماذا لا تقلده في كل شيء وليس فقط في أكل التمر؟ كي لا يكون الفيديو أطول من اللازم سأتوقف هنا، وسأكمل بقية الجدالات في الفيديوهات القادمة. في الحلقة القادمة سأتحدث عن التناقض والتضارب بين أوامر الله وأوامر محمد، وكيف أن التأسي بمحمد في بعض الأحيان هو عصيان مباشر لأوامر الله.